السلام عليكم. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. سمحوا لنا تعطلنا عليكم. المهم في هذا الفيديو غنخدم معكم التمارين ديال الميكانيك دو سوليد، وغنخدموا التمرين الاول. هذا هو التمرين الاول اللي غادي نخدموا ديال التديات ديال العام الفايت ديال فاكولتي ساكادير. وبغيت نقول لكم بلي هذا التمرين غنصوروا ونبارطاجيو معكم كاينه في الصفحه، غتلقاوها في الصفحه فيسبوك، غتلقاوها لتحت، ولا الانستغرام ديالي ولا الفيسبوك ديالي الصفحه الشخصيه ديالي غتلقاوها لتحت. المهم بغيت الا كنتي اول مره كتشوف هذا الفيديو بغيت تلقى واحد البوطونه حمراء لتحت ديال الاشتراك ولا ابوني ولا سبسكرايب، ضغط عليها وتلقى واحد الجرس حداها هاني تفعلوا باش اي فيديو جديد لحنا في القناه ديالنا تشوفوا انت الاول. هادشي اللي كاين، وبغيت منكم تبارطاجيو الفيديو. ولا عندك اي سؤال صيفطوا لي في الباج ديالي ولا كتبوا لتحت في التعليق، واي حاجه جديده غتلقاوها في الباج ولا الصفحه الشخصيه ديالي الفيسبوك ولا الانستغرام ديالي، تلقاو كلشي لتحت في الديسكريبشن. وفي التمرين الاول كاين قال لك اسيدي ان سوليد هوموجين اس constitué d'un demi-circuit issu دومي dans le plan x ou y dont repère orthonormé direct r o x y. هذا هو واحد سوليد اس، واحد دومي سيركي اللي هو نصف دائره، واحد الدائره ماشي قرص، حيت كاين فرق ما بين الدائره وقرص. وقال لك دومي سيركي دو سونتر او اي دو رايون ار ا بار دونسيتي لينيك لامدا. السؤال الاول قال لك تروفي لو سونتر دينيرسي جي دو دومي سيركي اس بار ان كالكيل انتيغرال. كيفاش زعما ان كالكيل انتيغرال؟ يعني قال لك حسب بالطريقه ديال الانتيغرال. كان واحد العلاقه ديال كالكيل انتيغرال. المهم على بركه الله نديرو اكزيرسيس. السؤال الاول تروفي لو سونتر دينيرسي جي. تروفي لو سونتر دينيرسي جي عندنا في هاد الدومي سيركي كاين واحد نقطة جي هتكون اللي هي لو سونتر دينيرسي دو جي دو دومي سيركو. كاينه في هاد، يعني كاينه في هاد لو سوليد، يعني كاينه في لاكس او ايغريك. كاينه في لاكس او ايغريك هو لو سونتر، هو لاكس ديال لو سونتر ديال هاد لو سوليد. دونك حيت كاين ثلاثه ديال العلاقات، اكس دو جي كتساوي 1 sur m l'intégral ديال x دو m، وكاين y دو g كتساوي 1 sur m l'intégral ديال y دو m، وكاينه z دو g كتساوي 1 sur m l'intégral ديال y دو m. في هذه الحاله عندنا لو سونتر دينيرسي كاين في لو سونتر دينيرسي كاين في لاكس او y، يعني ما غنحتاجوش لا هادي ولا هادي، غنحتاجو y دو g. الا بغيتي تحسب هادو ولكن غتخرج لك هادي كتساوي زيرو هادي كتساوي زيرو. المهم احتاجينا حنا y دو جي. y دو جي كتساوي 1 sur m l'intégral ديال y دو m. نحسبو اولا دي دو ام. دي دو ام كتساوي في الشكل، المهم كتساوي واحد هاد لا دونسيتي لينيك ياك في لانتيغرال ديال اش ار، ماشي لانتيغرال عفوا، فوا ار دي تيتا. ولا بغينا نحسبو ام يعني كنديرو لانتيغرال ديال دي دو ام اللي كتساوي لانتيغرال ديال لامدا ار دي تيتا، وعندنا ام كتساوي هاد دي تيتا كتغير من زيرو حتى بي، ها هي بي من زيرو حتى بي. دونك ار كونستانت و لامدا كونستانت، و لانتيغرال ديال دي تيتا غتخرج لينا بي. هذه هي ام وهذه هي دي دو ام. دونك y دو جي كتساوي 1 sur lambda r بي لانتيغرال ديال y تا هو شنو هو y كتساوي هذا هو y، هذا هو لو غايون r. دونك هذه هي تيتا، هذه هي تيتا. دونك تيتا اش كتمثل بين الايغريك هي المقابل، دونك سينوس
R sinus اللي هي R sinus تيتا. دونك R sinus تيتا. دي دو ام، دي دو ام هي قلنا لامدا R دي تيتا. دونك إكغيك دو جي كتساوي، غنخرجو لامدا غتمشي مع هادي حيت كونستونط R كتمشي واحد R مع هادي غتبقى ليك واحد R. دونك R سور بي لانتيغرال ديال سينوس تيتا دي تيتا. دونك إكغيك دو جي كتساوي R سور بي لانتيغرال ديال سينوس هو موان غندير موان هنا باش متبقاليش بحال الطرح. المهم هذا هو الجدة، هو موان كوسينوس تيتا من 0 حتى ل بي. إكغيك دو جي كتساوي موان R سور بي. كوسينوس ديال بي هي 1 موان كوسينوس ديال 0 هو موان 1. دونك إكغيك دو جي كتساوي موان 1 هي موان 2، موان 2 فوا موان يعني دو R سور بي. هذا هو لو سونتر دينيرسي جي دو لا دومي سيركي. هذا هو السؤال الأول. السؤال الثاني déterminer sa matrice d'inertie au point O relativement à la base X, Y, Z. قال لك اسيدي جيب لي لا ماتريس d'inertie au point O. La matrice d'inertie au point O de S كتساوي، هنا كنجبدو واحد الاحداثيات اللي هما كيتسموا A B C. كاينين هادو هما لي برودوي دينيرسي. موان او هادي ضروري خصها تحفظ. موان دي موان او موان اف. اش كتساوي؟ كتساوي لانتيغرال ديال إكغيك او كاري بلس زد او كاري دي دو ام. وعندنا بي كتساوي لانتيغرال ديال إكس او كاري بلس زد او كاري دي دو ام. وعندنا سي كتساوي لانتيغرال ديال إكغيك او كاري بلس إكس او كاري دي دو ام. وعندنا عندنا دي وعندنا او وعندنا اف كتساوي دي. شنا هي لانتيغرال ديال إكس زد ديال إكغيك زد دي دو ام. وعندنا او هي إكس زد دي دو ام. وعندنا اف هي إكغيك زد دي دو ام. لا إكغيك إكس فون. هادو هما ضروري خصو تحفظ هادو. المهم ساهلين هادو. كاين واحد الطريقه باش تحسبهم. المهم هادو ما تكونش هادي اكس إكغيك زد، هنا ما يكونش اكس، هنا ما يكونش إكغيك، هنا ما يكونش زد. اكس إكغيك زد، هنا ما يكونش اكس، هنا ما يكونش إكغيك، هنا ما يكونش زد. صافي هادشي اللي كاين. وهادو راه هما بحال هادو. وباش نحسبوا شنا هي هي قلنا لانتيغرال ديال إكغيك كاري بلس زد دو كاري دي دو ام. ولكن خصك واحد الحاجه ضروري خصك تعرفها. عندنا في الشكل، الا شفتي في الشكل كاين واحد لو بلون، هو لو بلون دو سيميتري. شنو هو لو بلون اللي كاين في الوسط؟ شنو هو هذا البلون اللي كاين في الوسط؟ هو لو بلون او زد او إكغيك. دونك اللي فيهم زد او إكغيك كيساوي زيرو. شنو هو اللي فيهم إكغيك؟ اللي فيهم إكغيك و زد كيساوي زيرو. كاين هذا وكاين هذا. المهم كاينين هادو بثلاثه كيساوي زيرو. وعندنا زد كتساوي زيرو. زد كامل فهادو وهادو كتساوي زيرو بور توت لي بوين بي اللي كاين، بور توت لي بوين اللي كاينين في هاد السوليد كنتميو اللي كاينين في هاد السوليد زد ديالهم كيساوي زيرو. دونك هادو اللي كيساوي زيرو، دونك اللي فيهم زد كيساوي زيرو. هادو كيساوي زيرو. هادي كاين مجموع يعني ماشي كامله كتساوي زيرو.
داكشي علاش غنمشيو ديريكت نحسبو ا اللي كتساوي لانتيغرال ديال y او كاري دي دو ام، حيت عندنا زد كتساوي 0. ا كتساوي لانتيغرال y شنو هي y او كاري، شنو قلنا كتساوي y او كاري سينيس او كاري ديال تيتا دي دو ام شنو هي لامدا ار دي تيتا. وعندنا ا كتساوي الى حسبتي هاد التكامل غتخرج لامدا ار أس 3 الانتيغرال ديال سينوس تيتا دي تيتا، وهادي غتخرج الى حسبتي هاد التكامل من 0 حتى ل بي غتخرج ام غتخرج لك لامدا ار أس 3 بي سور دو اللي كتساوي ام بي ام ار او كاري سور دو. و بي حتى هي الا درتي نفس الطريقه هنا غدير الكوسينيس غتخرج لك حتى هي ام ار او كاري سور دو. و سي قلنا سي ان في بي ان زد كتساوي 0 تحسبها ديال اكس، و سي ان ايغريك او اكس حسبنا في الاول ايغريك او اكس يعني غنديروها المجموع ديالهم سي كتساوي ا بلس بي كتساوي ام ار كاري. هادشي اللي كان في هذا السؤال الثاني. دونك تحط ديريكت لا ماتريس ديال دو او او بوان دو اس او بوان او كتساوي ام ار كاري سور دو 0 0 0 ام ار كاري سور دو 0 0 0 ام ار كاري. هادشي اللي كان في داك السؤال. وندوزو ديريكت للسؤال الثالث. السؤال الثالث قال لك اسيدي اون ديدوير لا ماتريس دينيرسي او بوان جي ريلاتيفمون ا لا ميم باز، يعني غنستعملوا واحد العلاقه اللي سميتها لا تيوريم دو هيغنيز جينيراليزي. هي لا ماتريس او بوان او دو اس كتساوي لا ماتريس دو جي و دو اس او بوان جي بلس la matrice de O ou de G au point O. عندنا قالوا لنا في السؤال حسبوا لنا هاد la matrice de S au point G كتساوي la matrice de S au point O moins la matrice de G au point